اوكي، هاي بنات. النهارده هعمل فيديو حلو جدا وحاسه ان هو هيبقى مفيد جدا لبنات كتير، وهقول لكم في الفيديو ده ايه الحاجه او ايه الحاجات اللي انا بحب اجيبها من سيفورا، وايه الحاجات اللي لو انتي اول مره تروحي سيفورا تجيبيها. انا عيانه شويه فسوري لو صوتي وشكلي ملخبط شويه، بس انا مزكمه يعني عيانه في اغسطس مش عارفه ازاي. انا هتكلم على الحاجات دي، طبعا دي الحاجات اللي انا بحبها. اكيد في حاجات تانية في سيفورا ممكن تكون حلوة برضو، او ممكن تكون في بنات تانية بتحبها، او ممكن تجيبيها لو يعني مش في الحاجات دي يعني، وممكن تلاقي حاجات احلى. بس دي الحاجات اللي انا جربتها واشتريتها كذا مرة وحبيتها وانا واثقه فيها، يعني اللي هي الكريم دو لا كريم بتاع الحاجات اللي هناك اللي انا جربتها. يعني عشان ما ارغيش كتير قبل ما ابتدي، عايزه اقول لكم اول حاجه لما تروحي سيفورا وتشتري حاجه من هناك لازم وانتي بتدفعي تطلبي ان انتي تبقي سيفورا انسايدر. ده بيعمل اكونت على الويب سايت بتاع سيفورا، بيعملوا لك اكونت انتي كشخص، يعني بيبصوا على الاي دي بتاعك، باسبور او اي حاجه يعني اثبات شخصيه، ويكتبوا اسمك وياخدوا الايميل بتاعك وبيدوكي كارت. ده شكل الكارت، بس ده شكل الكارت. لما بتشتري حاجات بتاخدي بوينتس، وبعد كده لا بتجمعي بوينتس بيدوكي هديه، يعني لما تشتري كذا حاجه يعني. فدي اول حاجه تعمليها لما تروحي سيفورا. تاني حاجه تعمليها لو انتي في سيفورا كبير، تطلبي ان انتي تبقي كولر ماتشد. ده انتي في جهاز عندهم كده بيجيبوه يحطوه على بشرتك ويشوفوا انتي درجه بشرتك ايه والاندر تونز بتاعت بشرتك ايه، ويماتشوا درجه بشرتك للفاونديشنز اللي عندهم اللي تنفع مع لون بشرتك انتي بالذات. واوتوماتيكلي كل ده اونلاين، ويبعتولك ايميل باسامي والشيدز ودرجات الفاونديشن اللي انتي الفاونديشنز المختلفه اللي انتي تقدري تجيبيها، واللي هي هتبقى لونك اكيد يعني. عشان ساعات لما الفاونديشنز بالذات بيبقى فيه شيدز كتير وببقى مش عارفه انا انهي درجه انهي درجه منهم، يعني بيبقوا قريبين من بعض. بس يعني بالنسبه للفاونديشنز برضو ان ما تتوقعيش ان كل الفاونديشنز هيبقى عندهم درجتك. ممكن فاونديشن لاين كامل ما يبقاش في درجتك اصلا، ودي بتحصل لي كتير. درجه بشرتي غريبه شويه. اوكي، انا بقى هقول لكم دلوقتي الحاجات اللي انا اكيد بحب اجيبها لما اروح سيفورا. اول حاجه يعني بحس ان دي احلى حاجه لو انتي مش مجربه ميك اب كتير ومعندكيش من الحاجات المشهوره حاجات كتير. اكتر حاجه بحب اجيبها وانصح ان البنات يجيبوها هي السيتس، اللي هي بتبقى علبة وفيها مثلا هنا 5 روجات من البست سيلرز بتوعهم، يعني من احسن الروجات اللي اتباعوا عندهم. مثلا انا مش هخش جوه كل سات واقول لكم ايه، بس يعني كل واحده فيها ايه. بس انا جربت احلى برودكتس من الساتس ديت، بتبقى لذيذه قوي انك بتجربي حاجات كتير، بتجيبي حاجات كتير بسعر ايتم واحد منهم لو كان الحجم الطبيعي يعني. فدي كانت للروجات. في واحده دلوقتي نازله، دي كانت من زمان، بس في واحده شكلها بالظبط للنود لبس، فنازل فيها كل الشيدز بتاعت الروجات النود. دي برضو كانت سات من سيفورا اسمها سيفورا فيفورتس الساتس دي، وكان منزل فيها كل انواع الكحل اللي هما بيبيعوها من كل الماركات اللي في سيفورا. بعد كده هتكلم عن الهايلايترز، عشان عارفه ان بنات كتير بتحب الهايلايترز وانا شخصيا بحب قوي الهايلايترز. ويعني برضو انا هنصح ان انتي لو روحتي سيفورا تجيبي هايلايتر، بسبب ان انا ما لقيتش في مصر هايلايتر حلو. يعني انا لقيت في مصر حاجات كتير حلوه انتي مش محتاجه تجيبيها من بره، بس ما فيش هايلايتر في مصر فعلا بيدي الهايلايت اللي هو تحسي ان انتي كائن غريب، اللي هو بيديكي منظر اللي هو الخطير اللي هو بيبان في الصور. ده ما لقيتش هايلايتر في مصر فعلا حلو. اول هايلايتر انا بنصح بيه هو باكا شيمرينج سكين بيرفكتور، وده شكله. انا بس مش عارفه الكاميرا السيت اب ده هتفوكس ولا هتعمل ايه بالظبط فيا. ده شكله، ده اللون اللي انا حسيته كان حلو عليا. جربي الالوان. هو يعني انا اللي بحبه في باكا ان الهايلايتر تحفه وجميل جدا، ويعني مش زاعق. يعني الهايلايتر ده اللي هو تحطيه ومش هتبقي ماشيه بتلمعي، بس اللي هو لما تحركي وشك الضوء هيرفلكت عليه. من اشهر هايلايترز اللي في سيفورا وكل الناس المشهوره جايبينه وكده يعني. تاني هايلايتر انا كنت اتكلمت عليه في الجولاي فيفورتس الفيديو اللي انا عملته، وهحط الفيديو في الديسكريبشن بوكس عشان يعني لو ما شفتوش روحوا اتفرجوا عليه، عشان انا بحب قوي الفيديوز بتاعت الفيفورتس. ده انا اوريدي قلت فبش هرغي عليه كتير، بس ده ميك اب فور ايفر ستارلت ليكويد، ودي شكل العلبه. تحسي ان انتي مش عارفه طالعه من البحر او طالعه او نازله من السما او حاجه. تحفه. كمان اللي حلو فيه ان هو ارخص من باكا
واكتر بكتير، يعني كميته اكتر بكتير. باكا باودر وده ليكويد، بس يعني الاتنين حلوين، بس ده كميته اكتر بكتير. ما اظن ده صعب تخلصيه. تالت هايلايتر انا حبيته جدا برضو، وبحبه بالذات في الكونتورينج والهايلايتنج. يعني الهايلايترز دي تحطيها فوق الميك اب. الهايلايتر ده لما تيجي تعملي كونتور، انا هعمل فيديوز عن الكونتورينج، ده اللي تحطيه عشان تعملي فرق اللي هو الاضاءه اللي في وشك. وده من سيفورا، ودول اسمهم راديانت لومينايزنج دروبس. ده زي دروبر كده، بينزل الدروبر كده ويتنزل الهايلايتر، وده شكله برضو خطير خطير خطير. بس هو يعني زي فاونديشن شويه، بس فاونديشن بتلمع جامد يعني، مش عارفه تشوفوا ده. اوكي، دول الهايلايترز اللي انا حبيتهم. بعد كده هقول لكم برضو على حاجه يعني تحفه، وهو برونزر من اور جلاس. هو اور جلاس من الماركات اللي فعلا غاليه، يعني اغلى من باكا واغلى من كل حاجه تانية. بس يعني لو انت يعني ما عندكيش مانع انت تشتري حاجه غاليه، اور جلاس باودرز احلى حاجه في الدنيا. ده البرونزر بتاعهم، هو فيه جليتر بس فعلا البرونزر ده يعني لما احط الميك اب بتاعي في الايام اللي انا بحس ان انا الميك اب بتاعي يعني احطه واحس ان الميك اب لسه يعني وحش ومش عاجبني وحاسه مش اموره، بجيب فرشه واحط بالبرونزر ده على وشي كله، وبيدي وشي دفء كده، ببقى بيرفع وشي وبيخليني احس ان انا يعني كاني صيفت او حاجه، معرفش، بيخلي شكلي يعني بيغير شكلي تماما، فبيعمل افكت، يعني هو افكتيف، يعني اللي هو هيغير شكل الميك اب بتاعك تماما. وده اسمه ambient lighting bronzer. والambient lighting powders لو انت بتدوري على باودر يكون رفيع وخفيف، مش كيكي، مش يلبك فوق الفاونديشن، الambient lighting powders تحفه. بس الباودرز دي فعلا سعرها غالي، يعني استعدي ان انت تتخضي يعني هتكلم على هولا برونزر. عيب الهولا برونزر ان هو بس فاتح شويه، انا بحس ان هو من الالوان الفاتحه شويه. انا هتكلم برضو على البرونزرز اكتر في فيديوز الكونتورينج، بس يعني هولا من فعلا الحاجات اللي لما تجيبيها هو لونه مات ولونه شيك، يعني اللي هو البرونزر اللي مش اورنج اللي يديكي وتقدري تعملي بيه كونتورينج. يعني بتاع اور جلاس ما تقدريش تعملي بيه كونتورينج، ده تقدري، هشرح ليه في الفيديو، بس تقدري تعملي بيه كونتورينج وفي نفس الوقت برونزر، وبيجي معاه فرشته. وانا بستعمل الفرشه دي، معظم الناس يقولوا ما بستعملش الفرشه دي، بجيب فرشتي، بستعمل فرشته حلو جدا. بعد كده انا كده خلصت البرونزرز والهايلايترز. همسك كاتيجوري اتكلم عنها. اول حاجه اتكلم عنها كونسيلر، عشان لو انت عايزه بقى كونسيلر قوي وما يبينش الهالات السوداء وفي نفس الوقت يبقى برايتنينج شويه، في كونسيلر انا بحبه اللي هو ايريس بيست من بنفيت. هو بالظبط زي اسمه كده، هو بيمسح الهالات السوداء، وهو انا بتاعي رقم 2. وانا رغم ان انا بشرتي فاتحه بستخدم رقم 2، لان رقم 2 لونه بينك شويه او في تنج احمر كده. وهي هتقولي ان ازاي يعني كونسيلر يبقى فيه تنج احمر، اكيد مش حلو. لا، هو الفكره ان الاحمر بيعادل للزرقان اللي تحت العينين، فالكونسيلر ده حلو قوي لتحت العين. طبعا يعني هو صعب شويه في انه يتحط لان هو تقيل، فلازم تدوسي كده وانتي بتحطيه، بس بيمسح فعلا الهالات السوداء وبيغير شكلك تماما، ومش بيبقى باين ان هو في كونسيلر فوق الهاله السوداء، هو بيبان ان مفيش هاله سوداء، يعني ده الحلو اللي فيه. بس جيبي رقم 2 سواء انتي بيضة او سمراء، جيبي رقم 2 او جيبي رقم 3 لو انتي اسمر مني، بس يعني جيبي رقم من الغامقين او المحمرين، بيبقى فيه تسترز. طبعا اتكلم عن البيزز. انا عندي فاونديشن وعندي تنتد مويسترايزر. الاول هتكلم عن حاجه فعلا انا جبتها وبموت فيها وبستعملها على طول، اللي هي لورا ميرسي تنتد مويسترايزر. لو انتي مش عارفه ايه تنتد مويسترايزر ده، هو بالظبط كريم بس يعني مدي لك فاونديشن، بس هو مش كده، انا بعتبره فاونديشن خفيفه. ولو انتي مش من النوع اللي بتحبي تحطي فاونديشن كتير، او لو انتي ما عندكيش حبوب كتير، ما عندكيش تجريح في وشك، ما عندكيش سبب ان انتي تحطي فاونديشن جامد ومش بتحبي احساس الفاونديشن الجامد، definitely لازم تجيبي اللورا ميرسي تنتد مويسترايزر. هو بيدي كفرج وبيخلي شكلك شيك، وبعد كده بيمتص في البشره وخفيف، مش بتحسي بيه ومش بيتشال من على وشك. ولورا ميرسي من الماركات برضو الشيك والراقيه يعني. بالنسبه للفاونديشن انا جربت، يعني انا كنت رايحه
اخر مره وعايزه اجيب فاونديشن هاي كفرج قوي، تكون بقى اللي هي الفاونديشنز اللي بتخبي وشك خالص وكانك حاطه ماسك وكده. وبصيت على كل الفاونديشنز، اولا ما لقيتش درجتي في كل الفاونديشنز ما عدا في واحده من كات فون دي. و كات فون دي فاونديشن اللي هي لاكت فاونديشن دي كانت تقيله قوي قوي، كانت زي كانها بلاستيك، كانت مش عارفه عم حاطين فيها ايه. انا قلت مش هبقى مشجعني استعملها، وجبت فاونديشن تانية وبحبها جدا. يعني هي لسه ما جربتهاش كفايه، بس انا حبيت ان انا اقول حاجه من كل كاتيجوري. فالفاونديشن اللي انا بتكلم عنها دي من كلينيك، واسمها بيوند بيرفكتنج، واسمها فاونديشن بلس كونسيلر، لان هي هاي كفرج قوي زي الكونسيلر. لو انتم مش عارفين الكونسيلر الكفرج بتاعه اعلى من الفاونديشن، فهي كفرج عالي جدا. والابليكيتر بتاعها ده اللي انا مش بحبه فيها، ان هي فيها ابليكيتر زي الكونسيلر كده، شايفينه؟ بتبان كانها جلدي، بتبان انها وشي، مش بتبان كاني حاطه فاونديشن. البرايمر ده برضو انا جبته ويعني حبيته جدا، كنت عايزه اجيب منه تاني لاخر مره سافرت بس ما لحقتش، رحت سفوره ساعه واحده، كنت مضطره اني امشي على طول. وبس ده انا البرايمر الوحيد اللي جربته وحسيت بفرق فعلا بيه. واللي هو اسمه البروفيشنال من بنفيت. يعني انا بحب ماركت بنفيت. البروفيشنال ده لونه على بيج شويه، بس انت لما تحطيه مش بيبان بيج على وشك، وهو فكرته من بور ان هو بيصغر البورز. انا بحس ان هو عشان لونه شبه الجلد برضو، هو بيدي شعور ان يعني بيخبي البورز او بيخش جوه البورز وبيبينها كانها جلد. انا بحبه جدا، لان كمان يعني انا استعملته قبل ما استعمل فاونديشن دي، بس انا جربته مع فاونديشنز تانية مش بحلاوه الفاونديشن دي، وكانش يعني كان بيمسك الفاونديشن لاخر اليوم شويه، كان بيخلي الفاونديشن لونج ويرنج، يخليها تقعد على وشي فتره طويله. فده البرايمر. لو انت عايز تجيبي برايمر، انا جربت بتاع تو فيست اللي هو الهانج اوفر برايمر، اللي هو مشهور قوي في كل حته على البنترست وكل حاجه، هو موجود اهو. بس انا اخترت ده احلى بكتير. انا كنت هنسى اهم حاجه تجيبوها من سفوره لما تروحوا، لو تجيبوا حاجه واحده من سفوره، حاجه واحده تجيبوا دي بيوتي بلندر. بيوتي بلندر هي بتبقى حوالي $20، فهي زمان كانت طبعا مش غاليه قوي، بس دلوقتي طبعا مع فرق الدولار بقت اغلى. بس بيوتي بلندر is truly a game changer. يعني انتي لو بتحطي الفاونديشن بتاعك وبيبان من مطرح الفرشه ان في خطوط كده، او لو انتي مالكيش فاونديشن حلوه قوي والفاونديشن بتبان ان هي مكلكعه زي ما قلنا او كيكي، البيوتي بلندر دي اعظم سبونج في التاريخ. هي سبونج بس هي معموله من ماتيريال، يعني وهي ناشفه بتبقى صغيره، بتبليها تحت الميه وتعصريها، وكل ما تبليها بتكبر وتنفش وتشرب الميه، وبعد ما تحطي الفاونديشن بتاعتك بتقعدي تدوسي كده. احلى اختراع في الميك اب هو البيوتي بلندر. يعني لو هتجيبي حاجه واحده فعلا انا رايي البيوتي بلندر، unless انتي مش بتحطي فاونديشن ابدا ممكن ما تفرقش معاكي. بس انا حتى بحط بيها التنتد مويسترايزر، بحط بيها كل حاجه، بتخلي الميك اب يبان بروفيشنال، بيخلي الميك اب بيبان كانه خلصان، مش مكلكع ولا تقيل ولا اي حاجه. اوكي حاسه الفيديو ده طويل شويه. اوكي بعد كده هتكلم على الايلاينرز. انا جربت الاول، كنت بجيب الايلاينرز اللي هي الفلوماستر دي. انا اللي جربته كان من كات فون دي اللي هو تاتو لاينر، اللي هو ده شكله كده. بس هو طبعا بيبقى رفيع جدا وسهل لو انتي لسه مبتدئه، سهل تستعمليه. هو طبعا خلصان ده، بس لاجل الحق المشكله في اللاينرز الفلوماستر بالنسبه لي انا، ان انا ببقى عشان بحط ايلاينر يعني لحد ما كل يوم. يعني ما تبصوش على الايلاينر بتاعي دلوقتي، ده متقلاه عشان كنت حاسه ان شكلي غريب النهارده. بس يعني عاده بحط ايلاينر كل يوم، فبخلصهم بسرعه الايلاينرز اللي هي الفلوماستر دي. ده غير ان انا في واحد بحبه ايلاينر فلوماستر بيتباع في مصر، اللي هو من جوردانا واسمه فابي لاينر، وهو بالظبط يعني هو مش شكله بالظبط بس تحفه وسهل قوي في ان انتي تحطيه. مش عارفه هيبان ولا لا. وبتاع جوردانا ده ب30 جنيه، وبتاع كات فون دي ب$20. فاللي هو $20 يعني زمان كنت بحسبها الدولار ب10 جنيه، كان ب7 جنيه بس كنت بحسبها ب10 جنيه، فوقيه 200 جنيه. دلوقتي طبعا الدولار اغلى، فيعني لو انتي مش قادره تسافري بره وتجيبي بتاع كات فون دي، ممكن تجربي بتاع جوردانا برضو، يعني تجيبيه من سمير ويليام او من اي صيدليه بتبيع الميك اب، حلو جدا وبيقعد بالظبط زي نفس المده بتاعت كات فون دي. بس فانا عشان بطلت استعمل الفلوماستر بقيت استعمل اللي هي البوتس. ده انا لسه جايباه قريب، بس انا بموت فيه، كريمي جدا، اسود جدا،
يعني ما بيشحورش، ما بيتمسحش، ما بيسحش، ما بيحصلوش اي حاجه. ده من سماش بوكس. وعايزه اقول لكم ده كان بسعر الفلوماستر تقريبا، ده كان $23، والقلم اللي هو الايلاينر الفلوماستر كان ب$20، وده $23. بصي هيجيلك قد ايه، كميه ضخمه. ولو انتي بتاع سماش بوكس تحفه لان هو ووتر بروف شويه. ده منظر العلبه يعني، فمش هيتحرك من على وشك. بس لو انتي مش بتسافري بره ممكن تجيبي بتاع ميبيلين. انا بحب بتاع ميبيلين برضو، بس انا ميبيلين بيسيح عليا، بس انا سبيشال كيس، انا بدعك في عينيا كتير، فدايما بمسح الايلاينر وبسيحه يعني. وانا من الناس اللي الاي ميك اب بتاعها بيسيح، يعني الماسكرا بتسيح والايلاينر بيسيح، بس سماش بوكس مش بيسيح عليا. وسماش بوكس مش بيلهب لي عينيا اصلا عشان ادعك فيها، وبرضو ميبيلين ما كانش بيلهب لي عينيا، بس انا برضو يعني كنت بدعك فيها شويه، بس ما سماش بوكس مش بدعك فيها خالص، بس برضو ما يعتبرش كان بيلهب لي عينيا، كان كويس. وبتاع ميبيلين بيتباع في مصر، انا جايبه ده من مصر وبيجي مع فرشته. بالنسبه للماسكرا هو في ماسكرا من سيفورا تحفه، واي حد بيشتري من سيفورا هيقولك على الماسكرا دي بالذات، بس انا بتكسف اقول اسمها عشان هي اسمها عيب شويه. هي من ماركه اسمها تو فيست. انا هفرجكم اسمها، هقرب العلبه، مش عارفه هيبان ولا لا. المهم الماسكرا ديت انا جايبه الووتر بروف فيرجن عشان زي ما بقول لكم انا من الناس الميك اب بتاعها بيسيح، بس هي الماسكرا دي الماسكرا الوحيده اللي بتعمل الفرق معايا، اللي هو يعني ان تعملي رموش. انا معظم البنات اللي حواليا في حياتي يعني اللي هم زمايلي في الشغل واصدقائي وكده معظمهم عندهم رموش، انا الوحيده اللي ما عنديش رموش، بس هي بتعملي رموش. بس لو انتي مش محتاجه الماسكرا اللي بتتباع في يعني في اي سوبر، يعني هناك بقى في السوبر ماركتس او هنا الماسكرات اللي مش غاليه في منها كتير قوي حلو، يعني مش مستاهله ان انتي تروحي سيفورا تشتري ماسكرا غاليه. الا بقولك لو انتي ما عندكيش رموش زيي، انا رموشي فاتحه وقصيره وبتنزل لتحت، مش ما عنديش رموش، دي الوحيده اللي بتعملي شويه رموش. اوكي. الحاجه اللي قبل الاخيره هو حاجه كده ما بين يعني بلاش وروج. هو عباره عن ستين يعني زي صبغه، بس هو مش صبغه خطر طبعا، ميك اب يعني. اسمه بانتنت. انا بحب بانتنت جدا جدا جدا. انا كان عندي صغير منه، كان جايلي في سات، وجبت الكبير منه لان انا بحبه جدا وكنت خايفه يخلص مني. بانتن ده عباره عن هو شكله كده، هو شكله يعني حاجه غامقه قوي، بس هو مش غامق خالص. انا حاطاه النهارده اصلا، بس حاطاه فوق بلاش لاني نسيت اني احطه، وبعد كده افتكرت احطه. هو شكله كده وهو زي ميه يعني ووتر بيزد، يعني هو اصلا بلاش بس في ميه، تحطيه بتقعدي توزعيه كده يعني بيفضل فتره، وعشان هو ميه بيبقى بيلمع شويه، فبيبقى شكله كانه بلاش على هايلايتر. اخر حاجه انا جبتها كذا مره من سيفورا وبحبها جدا، كلينيك، اسمه Dramatically Different Moisturizing Gel. هو مش كريم، هو جل، بس انا اللي بحبه في الجل ده ان هو بيرطب بس مش تقيل. فهو اولا لو انتي مش من النوع بتحبي الكريمات، او لو انتي بشرتك مش ناشفه قوي، انا بشرتي ناشفه جدا فبحطه في الصيف اكتر من الشتاء، يعني مش بيشتغل قوي في الشتاء. بس لو انتي مش من النوع بتحبي احساس الكريم اللي لازق على وشك، ده تحفه. يعني عموما الدراماتيكلي ديفرنت رينج، انا بعد كده عايزه بجرب الكريم من الدراماتيكلي ديفرنت، بس ده الجل ده تقدري تحطيه تحت الميك اب، بيتشرب بسهوله، خفيف بس بيرطب، ريحته حلوه، كل حاجه فيه حلوه. بحبه جدا الكريم ده، وده انا اشتريته مرتين، دي تاني علبه وخلصانه. بس فدي كل حاجه انا جبتها من سيفورا وحبيتها واستخدمتها كتير واشتريتها كذا مره. فبليز لو عجبكم الفيديو بليز اعملوا سبسكرايب واعملوا شير للفيديو ده، عشان عارفه ان البنات كتير محتاجه تعرف تشتري ايه من سيفورا لما تكون رايحه لسه اول مره. وفعلا اتمنى ان الفيديو يكون يعني كان مفيد واداكوا شويه افكار تجيبوا ايه. فما تنسوش تعملوا لي سبسكرايب ولايك، ولو عايزين تخشوا على جروب الفيسبوك اسمه ميرناز ميك اب وزي الشانل يعني، ولو عايزين تخشوا عليه يعني هعمل لكم اكسبت على طول. وقولوا لي رايكم في الفيديو ده ايه بليز، قولوا لي عجبكم ولا ما كانش مفيد، ولا انتوا عارفين البرودكتس دي قبل كده ولا ايه. اشوفكم قريب ان شاء الله في الفيديو الجاي. باي.